اي، كمل شلون اجى. انا امشي بالمشرح ما اشوف الا العالم تصفق، هلا بي هلا وبجيتك هلا. طب علي من ماكو احد وراي، لان اشوف بس اني يا بخير ماكو شيء. قالوا عمي اسد قاطع الجسر، لا يخلي العالم تروح ذاك الصوب ولا ذاك الصوب، يجي لهذا الصوب وساد الطريق علينا، واحنا نريد شغل عندنا. قلت هسه انا جابني شو ورطني على هالمصيبه هاي، منين اجتني؟ واجي على الاسد واعدل بصواب، الله لا يكذبني، واخمطه بمستقيمه هنا على وجهه، على عينه، على عينه بوجهه هنا. هو شوية يعني مال بس ما طاح. اي وهاي الناس علي وياك علي، علي وياك علي. والنعم والله. اي والله والنعم. وكان لك اعدل له بوحده ثانية وامطله بالقاع، مطلته ببكانه. عاشت ايدك. اقوم واجر هالشكل تكرمون من ذانه. قلت له باوع ابو خميس، اعطيته اثنين دفن بعد. اعطيته اثنين دفن. قلت له باوع هذا الزور وهاي ايران هنا يمك، اذا اشوفك هنا بهذا الزور كله واي تلتقي هنا انت بهذا الزور ما تلوم الا نفسك، حياتك هي. قال لك خطيه الرجال كانه ما افتهم، دار وجهه وراح. ورا الله لا يكذبني 6 اشهر مدري سنة سالت عليه، قلت لهم هم بين هنا سميع ابو خميس. قالوا عمي صار له سنة فوق من الاتحاد السوفيتي الشارد. عجيب. قلت لهم يا سبحان الله، لو هيك الضربة لو ما تراد. عاشت ايدك جا.